الأوفياء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يلقاكم هذا الفيديو وانتم في اتم الصحة والعافيه. هذا النهار اليوم الجمعه، جمعه مباركة طيبه. غادي نقدم لكم كسكسو بالدجاج ان شاء الله. يلا غادي ندوزو على بركة الله. اول حاجة غادي نحتاجوها هي هاد الخضر هذه. ها هي، غادي نحتاجو courgette، القرع الاخضر والقرع الاحمر واللفت والجزر، واحد الربيطه ديال المعدنوس. عندنا هنايا جوج فخاد ديال الدجاج، جوج فخاد ديال الدجاج. غادي نحتاجو الزيت، غادي نحتاجو واحد الكاس ديال الحمص، شوية ديال الزعفران، وهذه راها عطريه، هذه عطريه عندنا، هذه فيها البزار، معلقه ديال البزار صغيره، معلقه ديال سكينجبير صغيره، والملح على حسب الذوق، واحد ضامه ديال البنه ديال الدجاج. وغادي نحتاجو لواحد البصله مشلضه، هاي البصله مشلضه. يلا غادي ندوزو على بركة الله. غادي نبدا. اول حاجة غادي نديروها هي غادي نديرو هذه البصله ديالنا في الكاس، هي الاولى. غادي نديرو واحد المغرفه ديال الزيت، مغرفه ديال الزيت، غادي نرميو الخضر ديالنا، نرميو غير الجزر واللفت. غادي نزيدو هاد القبيطه هادي ديال المعدنوس هنايا، نرميو اللفت ديالنا. صافي، وغادي نزيدو هاد الكاس ديال الحمص، ها هو حتى هو، ونحطو الدجاج ديالنا، جوج طروفه ديال الدجاج نحطوهم هنايا. صافي. وبالنسبة لهاد ال courgette، هاد ال courgette والقرع الاحمر غادي نخليوه حتى طيب لنا الجزر. هاد المطيشات غادي نديرهم بحال هكا، غادي نخليهم يطيبوا في الماكلة بحال هكا، ومن بعد غادي نطحنهم. والعطريه ديالي هي هذه اللي وريتكم، ها هي. غادي نرميها على الخضر، وغادي ندير الزعفران ديالي. واللي بغات دير الزعفران داك ديال العود دير الزعفران ديال العود، انا ما عنديش، ما متوفرش عندي، درت هاد الزعفران هذا. صافي. دابا غادي نحرك هاد الشيء ديالي، وغادي نمرق بشي شوية ديال الماء، هذا الماء. صافي، ونرد الكسكاس ديالي يطيب. هاد ال courgette هادي وهاد القرع غادي نخليها حتى طيب الخضرة، وعاد طيب الخضرة واحد شوية تفوت هكا نص ديال الطياب ونرميوها، لحقاش ال courgette دغيا كطيب. دابا غادي نصاوب معكم هنايا الطعام. هنايا عندي كيلو ديال الطعام، وغادي نحاول غادي نشدو، غادي نفزقو بشوية الماء. بهاد الطريقة هذه، وتخليو الطعام ديالكم يشرب داك الماء. ديالو، تخليو الطعام ديالكم يشرب داك الماء ديالو. صافي ملي تشوفوه شرب الماء ديالو غادي ندهنوه بشوية ديال الزيت، صافي ونديروه يفور. الكسكسو ديالي غادي ندهن الكسكسو ديالي بالزيت، صافي وغادي نديرو بيديا هكايا، نحركو بيديا هكايا، صافي تيدخل فيه داك الزيت، صافي ونديرو يفور. من بعد ما طابت ليا الخضرة ديالي واحد شوية، يعني فاتت نص طيبة، دابا غادي نرمي ال courgette والقرعه الحمراء، صافي ومن بعد غادي نقدم لكم الكسكسو ديالي. دابا غادي نفزك هاد الطعام ديالي ونرمي له شي شوية ديال الملحة ونديرو يفور. والطعام ديالي ها هو يا رشيتو، درت له التفويره الاولى، ومن بعد رشيتو بشي شوية د الماء وشوية د الملحة، وخليته شرب. دابا غادي نديرو يفور وغادي ندوز معكم التقديم. دابا راني طحنت ديك المطيشه ديالي اللي درت في الاول، وراني رميتها على المرقه. من بعد ما فار ليا الطعام ديالي التفويره الثانية، دابا راني حطيته، انا حطيت الدجاج ديالي، ودابا غادي نسقيه بالمريقه. المريقه ديالو تبارك الله كتجي خاطره. هو الطعام راه كيبغي تبارك الله المطيشه. راني درت فيه جوج ديال المطيشات ديال الطماطم، صافي ونسقيوه بحال هكايا. والتسقيه على حسب كل واحد وشنو كيبغي، كاين اللي كيبغي مسقيه بزاف، كاين اللي كيبغي مسقيه غير شوية. المهم انا غادي نسقيه وغادي نحط هادو الخضر ديالي وغادي نوريكم كي جا. صافي ها هي القصريه ديالي اللي وجدتها، ها هي. ايوا نتمنى تكون عجبتكم الطريقة ديالي، وبارطاجيو القناة ديالي مع الاصدقاء ديالكم والاحباب ديالكم باش يوصلكم كل ما هو جديد. وشكرا. ان شاء الله المرة الجاية غادي ندير معكم الدشيشه ديال المرمز باللحم ديال الراس.